ما معنى الحياة بدونك يا أبي؟ بدون ضحكات تملأ جو أسكن فيه. هل يجدي النحيب يا أبي؟ لست أدري، لست أعلم، ضاق صدري، ولا الأحزان ترحمني، ولا الشوك يجرحني فأموت بعدك يا أبي. همست لي في إذني يوما يا بني، الحياة ساعات قليلة، وقلت لا يهم، سأقضيها معك طالما حييت. عاهدتك أن أصون ما صنت، وأظنني فعلت، وعدتك أن أسير على خطاك فسرت. أبي هل تعلم اليوم أن الناس قد كذبوا؟ قلت لي في طفولتي لا أحد يكذب، انظر إلى الناس إنهم كاذبين الآن. أبي فلسطين قد احتلت، والملوك قد ذلت، العملاء يكثرون والفتن لا تحصى. أردت أن أخبرك يا أبي أنك قلت أن النصر سيأتي، وهو سيأتي متى علمه عند الله يا أبي. مررت بجواري قبلك يا أبي، رأيتك ترقد في هدوء وبجوارك الضوضاء. انهض دقيقة وقل لي إن سرت إلى الشام، وحدي هل أجد أرضي أمجادي؟ ومضيت لم أجد إلا صواريخا وقنابل، ليست للأعداء، لا. رأيت ذاك الطفل يبكي وتلك الأم ترثي، وذاك المسجد تقصف منابره يا أبي. لم أجد مجدي ولا عزتي، لا أرضي ولا وطني، بل أصبحت كتلك الأوراق ممزق، أرثي فقط وأرثي، وما رثائي يفيد يا أبي. تساقطت أدمعي كأوراق الخريف يا أبي. لا معنى للحياة اليوم دونك أو دون أرضي، فالفقد استمر، وأخوتي أفقد كل يوم واحدا يا أبي، والتذكار يجعلني وحيدا، والذكريات تلتهمني، وخلف البحار يضحكون ويتمتمون. انظروا إلى العرب، وهنوا يتقاتلون بينهم البين ويزمجرون. أنا الأقوى، الأرض لي، مت يا أخي، مت يا أخي. حزين أنا يا أبي، أهمهم في طريقي إلى بيتي، حان وقت الأذان. رب اشرح لي صدري، أرني حقيقة أمري. باب الناس قد تسكر وبابك يبقى، أدعوك أرجوك، أجهش بالبكاء وحدهم، لا تفرقهم، لا تجعلهم يريقون الدماء. ظالمون أزلهم وصامدون انصرهم، مقاتلون في سبيلك خذ بأيديهم. لأقف من جديد يا أبي وأقول الآن صرت سعيدا، الآن وجدت أرضي، وجدت مجدي، وجدتك أنت في جوف روحي يا أبي. أدعوك من قلبي، ارحمني والطف بي.